السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله وصلنا للفيديو الثالث اللي عنده علاقة بالفيزيولوجي فيجيتال. لوبجيكتيف ديال هذا الفيديو هو أنه غنتكلموا على لي كارactéristiques دو شاك étape دو لا croissance au sens large. دونك على بركة الله، كيف ما قلنا في الفيديوهات السابقة على أنه لا croissance au sens large il compris 3 phases. كاينة لا فاز ديال لا prolifération cellulaire أو لا multiplication cellulaire، la phase ديال l'élongation cellulaire و la phase ديال la différenciation cellulaire. كتذكير هو أنه لا سيلول كتكون عندنا اون سول سيلول كدير لا بروميير ايتاب اللي هي لا مولتيبليكاسيون سيلولير باش تعطينا اون نما سيلولير. من بعد كدير ليلونغاسيون، هاد لي سيلول كيديروا ايلونغاسيون باش يطوالوا شويه، يعني ايلونغاسيون سيلولير. ابخي هاد لي سيلول كيديروا ديفيرونسياسيون سيلولير، بمعنى ان هاد لي سيلول في الاول كانوا ما معروفينش الدور ديالهم، ولكن ان فوا تيديروا لا ديفيرونسياسيون دونك سوا غيديروا لابسوربسيون مثلا دي مينيرو او نيفو دي راسين، سوا غيديروا لا فوتوسينثيز او نيفو دي فوي. دونك عندهم بزاف ديال الادوار. دونك لا ديفيرونسياسيون هي اللي غتقول واش شنو هو لو رول ديال هاد لي سيلول. دونك هادشي كامل اللي قلنا، العمليه رقم 1، العمليه رقم 2، العمليه رقم 3، سي لا كرواسونس او سونس لارج، او سونس لارج يعني بمفهومها العام. الو لا كرواسونس بمفهومها الخاص يعني لا كرواسونس او سونس ستريكت كتعني فقط لا مولتيبليكاسيون سيلولار، وهادشي راه ديجا درنا غير كنذكر به. لا prolifération cellulaire donc c'est la croissance au sens strict، وكيف ما قلنا سي لو بروميير فينومين اللي كيطرا، عاد كتجي من مورا ليلونغاسيون عاد لا ديفيرونسياسيون، و تيطرا او نيفو دي سيلول ميريستيماتيك. حيت قلنا في الحصه السابقه انه او نيفو دو لا بلانت تيكونوا دي سونتر ميريستيماتيك، تيكونوا دي سونتر جينيراتور، تيكونوا فيهم دي سيلول ميريستيماتيك سيتادير دي سيلول جون. وهاد لي سيلول جون هما فقط الوحيدين اللي قادرين يديروا لك لا مولتيبليكاسيون سيلولير. الوغ او نيفو دو لا تيج، او نيفو دي فوي، كاين دي سيلول اجي اللي ما كيقدروش يديروا لا مولتيبليكاسيون سيلولير. النتيجه ديال لا مولتيبليكاسيون سي اون اما سيلولير. لوبجيكتيف ديالنا هو نعرفوا اشنو كيطرا او نيفو دو لا سيلول. يعني لا سيلول باش دير لا مولتيبليكاسيون واش داكشي تيكون عشوائي ولا كاينين دي زيتاب اللي كديرهم الخليه باش دير لا مولتيبليكاسيون سيلولير. اذا عندنا بزاف ديال لي زيتاب كديرهم الخليه باش دير لا مولتيبليكاسيون سيلولير. مثلا هنا عندنا اون بلانت، وكيف ما قلنا هنا تيكون سي ان سونتر ميريستيماتيك اللي فيه دي سيلول جون. تصوروا مثلا عندنا اون سول سيلول بغات من بعد تولي دير لا ديفيزيون باغ ميتوز و تعطيك دو سيلول جون ايدونتيك. دونك هاد لي دو سيلول باش يتعطاولك خاصنا ضروري ندوزو من بليزيوغ فاز. اول حاجه كندوزو منها هي جي ا، من بعد اس، من بعد جي 2، اي او فينال عندنا لا فاز ام. لا فاز جي 1، لا فاز اس و لا فاز جي 2 كيدخلوا فيما يسمى بالانترفاز. دونك هادشي راه ديجا درتو في لا جينيتيك، الانترفاز. دونك عندنا لا فاز جي 1، عندنا لا فاز اس، وعندنا لا فاز جي 2. اشنا هي لا فاز جي 1؟ لا فاز جي 1 لا سيلول كتوجد كاع الماتيريال اللي خاصها باش دير لا فاز اس. يعني شنو هي لا فاز اس؟ لا فاز اس هي انه لا دي ان كيف ما درنا وديجا درتو في لا جينيتيك، لا دي ان تيكون دوزان وخصو طرا ليه لا ريبليكاسيون باش يعطيك دي كوبي. دونك دوزان. دونك هذا ما يسمى بلا ريبليكاسيون. اشنو كيطرا في لافاز جي 1؟ لافاز جي 1 كتوجد لك جميع ما يلزم، جميع ما تحتاجه الخليه باش دير لا ريبليكاسيون دو لا دي ان. دونك في لافاز شنو اللي بقى لينا هنا؟ بقات لينا لافاز جي 2. دونك في لافاز جي 1 وجدنا الماتيريال اللي خاصنا باش نديرو لا ريبليكاسيون دو لا دي ان. الوغ في لافاز جي 2 لا سيلول كتبريباري راسها باش تنقسم على جوج. شنو هي كتبريباري راسها؟ يعني كتوجد اللوازم الخاصه باش دير انقسام على جوج. وكذلك مثلا الا كانت عندك اون ميتوكوندري في الخليه رقم 1 كيخصها حتى هي
تنقسم على جوج، بمعنى أنه جميع لي كومبوزون دو لا سيلول، هاد لا سيلول الخلية رقم 1 جميع لي كومبوزون ديالها كيخصهم ينقسموا على جوج، يعني لي زورغانيت أي حاجة عندها خصها تنقسم على جوج. دونك الانترفاز إلا بغينا نقولو الانترفاز الدور ديالها هو كل ما يتواجد في الخلية كيخصو ينقسم على جوج. الدور ديالها هو لو ديدوبلومون دو توت لي كومبوزون دو لا سيلول. آخر إيطاب هي لا فاز ام. لا فاز ام هي النهاية، بمعنى لا سيلول كتنقسم على جوج. دونك سي اون إيطاب دو لا ديفيزيون دو لا سيلول. دونك هادو هما لي زيطاب اللي كديرهم الخلية باش دير لا ملتيبليكاسيون سيلولير. هنا عندنا لو ديبي دو لانترفاز اللي فيه جي 1 اس و جي 2. اون فوا كتسالي جي 2 دونك كتسالي هنا لا فاز ديال لانترفاز وكندوزو لا فاز ام سيتادير لا ديفيزيون سيلولير. Donc, la prolifération cellulaire est liée à deux événements. كاينين des événements اللي الدور ديالهم هو لو ديدوبلومون ديال كاع لي كومبوزون ديال لا سيلول اللي هما جي 1 اس و جي 2. وكاين لي زيفينمون liés à la phase M اللي الدور ديالها هو la multiplication de la cellule en deux cellules filles. Donc il s'agit d'une mitose. ملي كنتكلموا على ميتوز بمعنى ان الخليه الام كانت دوزان، دونك حتى الخلايا الابناء غيكونوا دوزان. دونك هاد الخلايا كاملين تيكونوا ايدونتيك، دونك حيت هاد الشيء كيطرا او نيفو دو لا ميم بلانت. الوغ كيف ما كتعرفوا لا ميوز الدور ديالها هو لا فورماسيون دي غاميت. حنا ما كنصايبوش هنا دي غاميت، سي تو سامبلومون سو سون دي ملتيبليكاسيون سيلولير اللي كيطراو او نيفو دو لا بلانت. دونك دابا اش بقى لينا نعرفو هو من بعد ما تعرفنا على لي زيتاب اللي كديرهم الخليه باش دير لا ملتيبليكاسيون. دونك عرفنا دابا بلي ماشي داكشي كيكون عشوائي، كاينين دي زيتاب اللي خاصها ضروري دوز منهم الخليه باش تقسم على جوج. دابا غنعرفو هو شنو هو الفرق ما بين اون سيلول اللي كدير لا ملتيبليكاسيون رابيد و اون سيلول اللي كدير لا ملتيبليكاسيون لونت، وكذلك نعرفو شنو هما لي فاز اللي مسؤولين على اسراع لا ملتيبليكاسيون او لا ابطاء لا ملتيبليكاسيون سيلولير. دونك باش نجاوبوا على هادشي كاينه اون اكسبيريونس اللي دارت شي لو مايس درنا اون اكسبيريونس. الاكسبيريونس شنو كتعني؟ خدينا اون سيلول ا ملتيبليكاسيون رابيد وخدينا اون سيلول ا ملتيبليكاسيون لونت، وبدينا كنحسبوا الوقت ديال لا فاز جي 1 لا فاز اس لا فاز جي 2 ولا فاز ام، وفي الاخر خدينا لو توتال. لقينا بلي عند لا سيلول ا كرواسونس رابيد لونيتي ديال الوقت قل بكثير على لونيتي ديال الوقت اللي كتحتاجها لا سيلول لونت. دونك لا سيلول لونت كتحتاج واحد الوقت كبير باش دير لا ملتيبليكاسيون. علاش؟ حيت لي فاز ديالها جي 1 ولا فاز اس ولا فاز جي 2 ولا فاز ام هما اللي كيحتاجوا وقت باش يديروا لا ملتيبليكاسيون. دونك دابا بغينا نعرفوا بالضبط شكون هما لي فاز بالضبط اللي مسؤولين على اسراع العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون عند لا سيلول رابيد او لا ابطاء العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون عند لي سيلول لونت. دونك شنو كنلاحظوا من خلال لو طابلو؟ كنلاحظوا على انه لا فاز اس ولا فاز ام الوقت اللي كاين عند لا سيلول رابيد ولا سيلول لونت ما كاينش اختلاف كبير، ما كاينش واحد الاختلاف كبير، وبالتالي لا فاز اس ولا فاز ام ماشي هما المسؤولين على تسريع العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون او لا ابطاء العمليه ديال لا ملتيبليكاسيون. الوغ الا لاحظنا في لا فاز جي 1 ولا فاز جي 2 دونك هنا كنشوفوا بلي انه كاين اختلاف كبير وشاسع. هنا عندنا 0، هنا عندنا 151، وهنا عندنا 5، وهنا عندنا 11. هادو سون دي زينيتي دو طون، مثلا 0 مينوت 151 مينوت، مثلا هنا 5 مينوت وهنا 11 مينوت. اذا الا سولتكم دابا وقلت لكم شكون هو اللي كيخلي لا سيلول تكون عندها اون كرواسونس رابيد ولا شكون اللي كيخلي تكون عندهم لا كرواسونس لونت، هما لي فاز دو روبو. هادو كيتسموا دي فاز دو روبو اللي هما لا فاز جي 1 اي لا فاز جي 2. هادو هما اللي مسؤولين على ابطاء العمليه ديال الكرواسونس او تسريع العمليه ديال الكرواسونس، حيت هما اللي لاحظنا بلي انه الوقت هو اللي كيتغير فيهم كثير. الو لا فاز اس ولا فاز ام ما كيأثروش بزاف. دونك نقدروا نقولوا انه لا بروليفيراسيون اي انفيرسمون بروبورسيونيل او سيكل سيلولير. بمعنى اش؟ ملي كنقولوا لا بروليفيراسيون اي انتونس هذا دليل على ان لا ديوري دو سيكل دو في اي فابل.
Donc, on va avoir une activité et une croissance rapide. بمعنى اش؟ ملي كنقولوا هاد لي سيلول عندها une prolifération اللي هي intense اللي هي عالية، يعني كدير لا ملتيبليكاسيون بزاف، وبالتالي راه لا ديوغي دو سيكل ديالها راه صغير، يعني كتسالي جي ان و اس جي دو و ام كتساليهم في واحد الوقت اللي هو وجيز. الوغ ملي كنقولوا دابا العكس، كنقولوا لا بروليفيراسيون اي فيبل، دونك هذا دليل على انه دونك كنقولوا لا بروليفيراسيون اي فيبل، هذا دليل على ان لا ديوغي دو سيكل اي تري امبورطونت اي دونك لا كرواسونس اي لاكتيفيتي دوفيان لونت. دونك ملي كتكون لا بروليفيراسيون صغيره دونك لا ديوغي دو سيكل كتكون عاليه جدا، و الا كانت لا بروليفيراسيون قليله دونك لي سيلول ما كطراش ليهم ملتيبليكاسيون، دونك لا كرواسونس تتعطل. وكيف ما قلنا شكون اللي مسؤول على لو كونترول ديال لي فاز، شكون اللي مسؤول على الكونترول ديال لي سيكل سيلولير، يعني شكون اللي مسؤول على انهم يقول لهم طلعوا يعني كونوا سراع اولا كونوا بطاء، هما لي فاز جي 1 و لي فاز جي 2. دابا غادي نتعرفوا على هاد لا ملتيبليكاسيون سيلولير واش كيأثروا عليها عوامل خارجيه اولا لا. لا بروليفيراسيون بيان سور il dépend des conditions، وكاينين دي كونديسيون ماشي غير خارجيه، ماشي غير عوامل خارجيه، كاينين دي كونديسيون انترن، مثلا لا فيابيليتي، مثلا لا دورمونس. بمعنى انه لا بروليفيراسيون سيلولير il dépend de deux conditions، كاينين دي كونديسيون اللي هما انترن وكاينين دي كونديسيون اللي هما اكسترن. ملي كنقولوا انترن سي لا فيابيليتي. شنو هي لا فيابيليتي؟ يعني داك لا سيلول واش حيه، واش هاد لي سيلول كيبقاو عندهم واحد المده ديال الحياه ولا كيموتوا دغيا. لا دورمونس، شنو هي لا دورمونس؟ يعني واش هاد لي سيلول داخلين في السبات. يعني شنو هي داخلين في السبات؟ يعني كيبقاو حيين ولكن ما كيديروا حتى شي اكتيفيتي. وبالنسبه لي كونديسيون اكسترن دونك كنتكلموا على لا تمبيراتور، لوميديتي، الماء والاكسجين. دونك هادو كامل عوامل كيخليو ان لا بروليفيراسيون سوا تكون سريعه، يعني لا بروليفيراسيون تكون عاليه، او لا بروليفيراسيون تكون بطيئه. Donc, les conditions internes et externes agissent sur la croissance par action sur la durée du cycle cellulaire. بمعنى si les conditions sont défavorables, surtout dans les saisons froides. Dans les saisons froides, يعني فصل فين تيكون البرد تيكونوا دي كونديسيون ديفافورابل، يعني لا بلانت كيكونوا عندها دي كونديسيون خايبين، وبالتالي لا ديوري دي سيكل غادي تكون تري امبورطونت. وإلا كانت لا ديوري دو سيكل غتكون تري امبورطونت دونك لا بروليفيراسيون سيلولير غتكون صغيره بزاف، غتقدر تكون حتى نول، با دو كرواسونس. اي دونك الا كانت عندك اون غرين في هذه الحاله غتدخل اون في رالونتي. مثلا لحتي اون غرين في الارض ياك، وهاد لا غرين خصها دير ملتيبليكاسيون، ايلونغاسيون، ديفيرونسياسيون باش تعطيك اون بلانت، ولكن لي كونديسيون سون ديفافورابل، لي كونديسيون ما خدامينش، عندك لو سيزون فرواد. دونك لا ديوري دو سيكل سيلولير، يعني لي سيلول اللي كيتكون منهم هاد لا غرين، لا ديوري دو سيكل غتكون كبيره بزاف، يعني الوقت باش دير لا ملتيبليكاسيون غيكون عالي جدا، وبالتالي لا بروليفيراسيون سيلولير غتكون قليله، اي دونك با دو كرواسونس، اي دونك لا غرين غتدخل اون في رالونتي، غتبقى ناعسه. وقتاش غتفيق الا كانوا لي كونديسيون دوفيان فافورابل او نيفو دي سيزون شود. دونك إلا رجعوا لي كونديسيون فافورابل دونك شنو هي النتيجة؟ لا ديوري دو سيكل سيلولير سوغا فيبل، وإلا كانت لا ديوري دو سيكل فيبل غتكون لا بروليفيراسيون il va augmenter et on va voir une croissance intense et rapide. دونك هكا غنكونوا سالينا لي كاركتيرستيك ديال لا بروليفيراسيون سيلولير. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو التالي اللي غادي يكون عنده علاقه بليلونغاسيون سيلولير، نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال ليلونغاسيون سيلولير. شكرا للمتابعه والى اللقاء.